نشوف الالترناتيف ايربورت. نكتب نحطه بأول سيلكت. طيب. راح نشوف بعدين الخيار هذا وش الفائدة منه. ان شاء الله وقت ما نكون كروز وبداية ما نعمل ديسنت. تقريبا الآن اكتمل إعداد ال FMS. نرجع للأوفرهيد بانل. نبغى نفعل ال APU. طبعا من هنا من الزر نحط على on، بعدين نضغط ضغطة ثانية لزر يسار بالماوس على ستارت، وننتظر لما يتفعل. نفتح الصوت بس على أساس يوضح. نفعل فيول بامبس. طبعا نعرف ان ال APU تفعل بالكامل لما تضيء هذه لما تضيء باللون الازرق. تفعل عندنا ال APU على اساس نخلي على اساس تكون الطائرة متفعلة على ال APU، يعني تستخدم ال APU باور. نفعله من الزر هذا بالزر الماوس يسار، وبرضو هنا زر الماوس يسار. خلاص الآن الجراوند باور، الجراوند كونكشن ما نحتاج، نقدر نستغني عنه، اللي هو شغلناه في البداية. هنا زر هنا راح الارتفاع اللي راح نطير عليه اللي هو 30,000. طبعا هذه خاصة بالضغط. اللاندنج التيتيود اللي هو وقت ما يكون قرار تعمل ميست ابروتش او جو اراوند، تفعله هنا. طبعا نشوفها من مع الابروتش بروسيدر. طيب. نطفي الباكس، نتأكد ان الاي بي يو بليد شغال على اساس شغل محركات. نفعل فلايت دايركتور عند الكابتن وعند الكوبايلوت مع الجهتين. نحط سرعة ال V1. الالتيتيود مهم انك تشوف الشارت وتشوف الديبارتشر كم يكون الارتفاع وكم يكون اذا كنت طالع السد كم يكون ارتفاع السد، اذا كنت طالع الهيدنج كم يكون ارتفاع الهيدنج. الاشياء هذه مهم انك تنتبه لها. نحط البريك على RTO. تقريبا الآن جاهزين نعمل بوش باك وستارت انجنز.
الآن جاهزين نعمل بوش باك. نشوف ال FMS، نروح على منيو FS Action، نروح أول شي على Ground Connection، Air Condition Removed، Ground Power Removed، Set Remove Return. بعدين نجي عند البوش باك، هنا راح تلاقيها 0 إذا حبيت تعمل 90 degrees أو الدرجة اللي انت حاب تعملها. إذا حبيت إن النوز يكون رايت ومؤخر الطائرة تكون على اليسار، أو إذا حبيت إن مقدمة الطائرة تكون على جهة اليسار تحط حرف ال تختاره هنا يعطيك ليفت. احنا راح نخليه ليفت. نعمل ستارت. Set to go up here. We've been cleared to push and start at your discretion. Roger that, ready for push. Power and air are clear, doors closed. We are ready for pushback. Please parking brake, please. Okay, parking brake is off, cleared to push. Brakes off, here we go. بسم الله، بدأنا الآن نعمل بوش باك. نروح الأوفر هيد بانل، نفعل الهيدروليك، نحط الانجنز على رايت، انجن نمبر 2. هنا الشاشة هذه إذا كانت سوداء تختار الزر هذا اللي انتوا شايفينه على الماوس، يفعل لك الانجنز هنا. بعد ما نشوف يرتفع هنا نفعل انجن نمبر 2. ستوب. باركينج بريك ست. مجرد ما سمعنا صوت زي صوت الزر وهو ينطفي، نروح الاوفر هيد بانل، نلاقي هنا رجع للاوف. نروح لانجن نمبر 1 وبزر الماوس اليسار نرجع للأسفل ونتابع هنا. برضو بزر الماوس اليسار طيب. نفعل الاوتو ثروتل، زر الفي ناف، نشوف الاوفر هيد بانل. الآن حنا شغلنا محركات لكن لازم نفعلها من هنا ونفصل ال APU. فنجي هنا عند جنريتر 2 نضغط جنريتر 1. خلاص الآن نقدر نعمل اوف لل APU. رايت كليك من هنا على اوف، APU بليد اوف، ونفعل هذه. طبعا الامرجنسي لايت مفروض من البداية انا حطيت لها تفعيل. الان زي ما انتو شايفين لما نعمل تشيك ان شاء الله ما في شيء جاهزين. تو كولكشن اون، لوجو اون،
فلابس 5. تاكسي لايت اون. طبعا انا حاط له اختصار كنترول حرف التي وكنترول شيفت حرف الار اللي هو هنا انتم شايفينها. بسم الله. الان جاهزين نعمل تاكسي. عدنا لكم اخواني الان هولد شوت رنوي 06 ليفت. قبل ما نعمل تيك اوف بس نختار شيفت ورقم 4. من هنا نفعل التيكاس. اذا كان عندك برنامج اكتيف سكاي نيكست للويذر وهو فعال مع اصدار الطائرة هذه فنختار على ويكس، او اذا كنت حاب انه يطلع تربلنس برضو مع الويذر تختار الخيار هذا. هذا طريقة تفعيل الويذر. نسوي كلوز ويندو. من هنا نفعل زر الويذر وترافيك مع النص. من هنا نضغط زر الماوس يسار تفعل عندنا الترافيك. لاندنج لايتس اون، ترانسبوندر اون. بسم الله. الآن كل اللي نسويه نرفع الثروتل حاجة بسيطة. بعد كذا نروح بالماوس للمكان هذا. نلاحظ هنا تغير شكل الماوس. نضغط ضغطة هنا B1 V2 positive climb get up. نخلي البريك اوتو بريك على اوف. نفعل زر الاوتو بايلوت. نلاحظ هنا الفيناف شغال. فلابس 1.
الآن راح نعمل كلايم، وإن شاء الله مجرد ما نكون كروز راح نرجع لكم مرة ثانية على أساس ما يطول الفيديو معنا. عدنا لكم إخواني مرة أخرى، حياكم الله. الآن كروزنج فلايت ليفل 300. نشوف ال FMS، نشوف عندنا مثلا البوتن هذا كروز. احنا الآن كروز على فلايت ليفل 300، نقدر نطلع لغاية فلايت ليفل 410 41,000. السبيد هنا معطينا بالماك. معلومات عامة طبعا، برضو مع الوقت راح تعرف لها أكثر وأكثر. الويند، درجة الرياح وسرعة الرياح ودرجة الرياح. لما نشوف مثلا الديسنت لما نشوف هنا باقي لنا مثلا نعليها الرينج، نشوف هنا التب اوف ديسنت، العلامة الخضراء هذه T/T معناتها تب اوف ديسنت. لما نجي عند التب اوف ديسنت راح يعطينا هنا مسج بالاف ام اس ريسيت التيتيود ماب تقريبا، يعني المسج هذا. المهم راح يطلع لنا بعد شوي نشوفه. مجرد ما يطلع المسج نفتح الاف ام اس، نعطي كلير وننزل الارتفاع الدرجة المطلوبة. نشوف هنا مثلا forecast transition level 180. إذا كان مثلا في السعودية نغيره 130، إذا كان في أوروبا في 5000، لكن الآن في كندا 18,000، نخليه زي ما هو. نشوف عندنا البروجرس للواي بوينت الجاي، تقريبا باقي عليه 140. راح يكون معنا الفيول 7.3. التايم بالزولو، وقت الوصول، التايم بالزولو، كم باقي على الديستنس، كم باقي على الديستنيشن. تقريبا 197، يعني ما هي بالبعيدة. طبعا هنا برضو معطينا الويند. باقي على التب اوف ديسند 98 فيرتيكال مايلز، وجالسة تنقص. عندنا هنا طبعا هنا عندنا الديبارتشر والارايفل، راح نختار الارايفل. نشوف بعد شوي نسويها، نعملها كلها. نشوف الهولد. لنفرض احنا طايرين اونلاين، ومثلا قال لي المراقب، طبعا انا شرحت الهولد قبل، لكن الان في الطائرة هذه قال لي المراقب make orbit to the right. make orbit to the right معناته انا اسوي هولد في نفس البوزيشن او المكان اللي انا فيه 1360 درجة، وارجع الف وارجع الف. لو قال لي make orbit to the right، لو قال لي make 360 degrees to the right معناته انا اسوي هولد واحد اللي هي سيركل واحدة، وارجع على نفس الايروي. اما الاوربت to the right معناته انا استمر. طيب سواء 360 درجة او سواء الاوربت، انا كيف اعمل الهولد وانا ما عندي اي بوزيشن قريب؟ كيف اقدر اسوي الهولد؟ من هنا نروح صفحة الهولد، من هنا نشوف هولد ات، ونشوف هنا كلمة بوزيشن، نضغط على بوزيشن. نلاحظ هنا طبعا هنا معطيني فيكس، يعني راح يسوي لي نقطة هنا. معطيني هنا الراديال، معطيني هنا على فلايت ليفل كم. ممكن اغيرها، اخليها 150 او الارتفاع اللي انا عليه راح على طول يعطيك اياه. هنا معطيني درجة. وهنا اهم حاجة، اذا كان ابغى لفت احط زر حرف ال واعدلها. هنا اعطاني لفتر. اذا انا ابغى زي ما هي الرايت راح تكون بالشكل هذا، ممكن ما اغيرها. هنا معطيني بالمينتس 1.5، هذا اللي انا افضله دائما. هنا تقدر تحط بالمسافة، لكن افضل شيء انك تحط دقيقة ونص في الهولد. طيب عملنا هذا كله،
هو معطيني بست سبيد 188 على اساس انه ياخذ اللفة بالراحة. ممكن انا اجي اقول له 220، لا خليه 250. راح تجي اللفة قوية شوي، لكن نجرب نشوف. وبنفس الوقت ما ودنا ينزل السرعة، فشوف هنا اعطيناه 250 على ارتفاع 30,000. اكسكيوت. لاحظوا هنا على طول عمل لي السيركل على طول. انا الان جالس اعمل هولد. راح يستمر بعمل الهولد الى ما انا اعطيه exit to hold. حتى لاحظوا هنا اعطاني road discontinuity، بمعنى انا فصلني عن الروت اللي انا كنت طالع له. لكن ما في شيء، يعني ما في شيء راح يختلف عليك سواء بفلايت بلان او بالطريقة اللي انت كنت طاير فيها. كل شيء يرجع في السليم طالما انت تتحكم في الطائرة بطريقة محترفة. يعني طالما انك تتحكم بالطائرة عن طريق اجهزة الطائرة نفسها، مثلا زي ال FMS. اذا انت تتعامل مع ال FMS بالطريقة الصحيحة وعارف كيف تتعامل مع ال FMS، فما في شيء راح يختلف عليك. لاحظوا هنا انا جالس اطلع عن الدائرة بسبب السرعة، لكن ما حبيت انه ينزل بالسرعة كثير، لانه راح نعمل 1 سيركل وبعدين نكمل نفس الروت. هذه بالنسبة إذا 1 سيركل معناته 360 درجة 360 degrees to the right. بالنسبة إذا كان اوربت راح أكمل 1000، أو إذا أعطاني هولد to position. هذا ما هذا كل شيء يخص في أمر الهولد. إذا أعطاك مراقب هولد وأنت ماشي ما عندك أي واي بوينت ولا ايرويز ولا فور ولا اي شيء، فتقول يعني مجرد ما يعطيك الامر تقدر تتعامل مع الامر بكل سهولة وبكل بساطة. يعني حقيقة ما في اسهل منها. لاحظوا جالس الان يكبر يوسع لك دائرة على حسب قدرة الطائرة على الدوران، او في نفس الوقت ممكن يصغرها. يعني دائما الهولد افضل سرعة له من 180 الى 210 220. لكن 180 يعني هو يعطيك السرعة 180 على اساس ان انت ممكن تكون على ارتفاع نازل، لكن لما تكون على ارتفاع عالي صعب تكون السرعة 180. ممكن يعمل لك ستول ولا راح تنزل فلابس ولا شيء. فافضل شيء انه من 220 ل 240 وطالع. هنا اعطانا رود ديسكونتينيتي. انا ابغى اشيلها على اساس لما اجي اعمل على اساس لما اجي على نفس البوزيشن اللي انا فيه يكمل الطريق. اجي هنا مجرد ما اضغط على النقطة ونزلت بالاسفل اروح ارجع واحطها في المكان هذا المربع. احط اكسكيوت. لو اجي الاحظ هنا لاحظوا كمل لي هنا بالاسفل، كمل لي نفس الروت. يعني ممكن اني انا اقدر طيب انا كيف اعمل exit to hold؟ اروح للهولد على طول راح يفتح لي صفحة. يعني قبل كان يفتح لي صفحة هولدات وممكن انك تختار، الان فتح لي نفس صفحة الهولد اللي انا فيها. اذا انا حاب اعدل على السرعة او اني اعمل exit to hold، طبعا ممكن اني انا اعمل exit to hold من هنا، ممكن هنا، او ممكن انك تنتظر الى ما حد تكون الطائرة مستقيمة تماما على نفس الخط اللي كنت ماشي فيه ثم تعمل اكزit بحيث انه ما يكون فيه ريتيرن.
ممكن انك برضو تتحكم في الوقت، الهولد. يعني مثلا انا حاب ان الطائرة تنتظر لمدة 15 دقيقة. اشوف هنا اشوف الوقت كم الحالي في الطائرة. ممكن اني اعدل التايم هنا بحيث انه خلاص يبدأ من الان، من يوم ما تعطيه الامر، ولما يجي التايم المحدد راح يعمل اكزit وراح يكمل على نفس الروت. بس افضل شيء او احسن شيء من يوم ما يعطيك روت discontinuity تروح تعدلها، او بالاحرى من اول ما تعمل هولد لاي واي بوينت او لاي مكان انت تعمل هولد. مجرد ما تعمل هولد لازم تروح الليجز وتتأكد تشوف هل الروت مستمر بالسليم او صار عندك discontinuity. اذا عندك discontinuity معناتها راح تتوه الطائرة وما راح تمسك الطريق السليم او تمشي الى الديستنيشن اللي انت راسمه من البداية. فيفضل انك دائما شيء بعد اي تعديل تعمله او بعد اي هولد او امر مثل هذا تروح تشيك على الروت تبعك. خلاص الان ممكن نعمل exit hold. نجي على hold نشوف exit، نضغط على execute exit armed. انتهينا. الان راح نلاحظ ما شاء لي طبعا دائرة الهولد، لكن الان راح نشوف هو بيكمل في نفس المسار ولا راح يعمل هولد مرة ثانية. ما يحتاج انك تضغط هنا او في اي مكان. نشوف الان بس احنا راح نكمل ولا راح يعمل هولد. هذا بعد ما عملنا له exit hold. طبعا فيه رياح سريعة وفيه weather active، حتى فيه heavy weather يمكن راح تطلع معانا بعد شوي، فعشان كذا الطائرة جالسة تتأثر. لاحظ هنا جالسة تتأثر الطائرة بالحركة هذه. طيب الآن نلاحظ أنه أعطانا على نفس الايروي. عملنا انتهينا من عمل هولد. مشى معنا بالطريقة السليمة. هو معطيني ريسيت التيوت، لكن هذا ما هو صحيح، لسه بدري. كيف عرفت انه بدري؟ باقي على المسافة على الديستنيشن 171. مو معقول اني راح انا ابدأ ديسنت من 171. طيب ليش اعطاني الان ريسيت التيوت؟ بسبب اني عملت هولد ف خلى النزول بدري. الحاجة الثانية بسبب انه ما في واي بوينت قبل الواي بوينت هذا، فما علينا منه. ممكن ننتظر بس المسافة المطلوبة احنا ممكن نقدرها وننزل الارتفاع. طبعا هنا انا اصلا يعني اساسا غالب رحلاتي ما اعتمد على التب اوف ديسند اللي يعطيني الاف ام اس، لكن الكثير العكس، الكثير يعتمد عليه. انا ما اعتمد عليه لسبب بسيط. انت كطيار انت الكنترول انت المتحكم في الطائرة. ممكن احيانا يعني مثلا تكون في سرعة رياح، يكون في شيء مؤثر على الطائرة، او تكون مثلا وزن الطائرة خفيف فيعطيك التب اوف ديسنت متأخر. تجي تمشي معاه تنزل متأخر تلاقي الفيرتيكال سبيد
واصل 4000، أحيانا ممكن يوصل 5000. فهذا يعني أنا بالنسبة لي أشوفه غير طبيعي. 4000 5000 غير طبيعي. لكن يفضل انك تحسب المسافة، غالبا تكون من 140 الى 120 على الدستنس. هنا بنلاحظ 160، من 140 الى 120 على حسب ارتفاعك، من 36,000 او 38,000، والارتفاعات العالية من 150 و 140 على حسب الوزن. برضو في نفس الوقت ممكن انك تعدل التوب اوف ديسنت من الطائرة. اذا عدلته في الطائرة انا معك، خلاص تقدر تعتمد على الكمبيوتر. لكن انا اتكلم اذا اعطاك التوب اوف ديسنت من نفس الاف ام اس، انت ما تحكمت فيه ولا عدلت عليه، احيانا يكون غير حقيقي وغير مناسب. يعني صراحة تجي تنزل بريت 4000 5000، هذا مو معقول. فعشان كذا ممكن الواحد يحاول يتحكم فيها، يحاول يتعلم كيف يحط التوب اوف ديسنت من نفسه، او ممكن انه ينزل بالفيرتيكال سبيد، او ممكن زي ما نشوف بعد شوي باذن الله تعالى ممكن ننزل الارتفاع. اعطاني هو الان توب اوف ديسنت، انا ما راح انزل، لكن فيما بعد شوي اذا ادخلنا معلومات الابروتش وكل شيء، انا ممكن اعطيه الارتفاع واعطيه امر بالنزول، هو راح ينزل معاي بنفس كمبيوتر الطائرة. كل هذه تقدر تتحكم فيها بسهولة بإذن الله تعالى. إن شاء الله شوي بس راح نشوف الابروتش كيف طريقته، كيف نفعل الابروتش، كيف نعمل هولد على واي بوينت اللي هو أول واي بوينت راح يجينا. لحظات إن شاء الله ونرجع لكم نشوفكم إن شاء الله.